السلام عليكم. الحمد لله القائل في كتابه المبين وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. أما بعد، أنا أرباز ابن العظيم بخاري من أسرولي مرور جنجيرة ولاية مهاراشtra الهند. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أريد ألقي أمامكم خطبة جيزة حول الموضوع التوبة. إن الله تبارك وتعالى فتح بابه للتائبين ليلا ونهارا، يتلطف سبحانه بعباده الذين كثرت سيئاتهم وعزمت خطاياهم، فيقول سبحانه: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. أيها المسلمون، إن التوبة ليست مجرد لفظ يتردد على اللسان من غير التزام لمدلولها. إن مدلول التوبة هو الرجوع من المعصية إلى الطاعة، وذلك لا يكون إلا بتوفر شروط التوبة التي هي: أولا الإقلاع عن الذنب، ثانيا الندم على ارتكابه، ثالثا أن يعزم عزما جازما على لا يعود إلى هذا الذنب مرة أخرى، رابعا وإذا كان الذنب الذي تاب منه يتعلق بحق المخلوق فلا بد أن يتحلل منه. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.